البدر صاغ لنفسه أثوابا، ورأيت فيك جماله الخلابا. يا أيها البيت المعتق بالسنا، أفراحنا قد حلقت أسرابا. إن التزمنا هاهنا حول الجمال، والنور رحمات تنزل من لدنه ذي الجلال. بيت الطهارة والأمان، مذ جاء إبراهيم يشدو بالأذان. لب الندى يتسابقون إلى المكان، وأتم عهد الله يدعو الطائفين والعاكفين. البيت للزوار طهره الإله، ولوا إليه وجوههم يستغفرون ويستقون العفو نهرا من هداه. هنا في رحاب الله طافوا يبحثون عن الحياه.